السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا حبايبي. تعالوا كده فيديو ليه كده معانا. طبعا عايز اقول لكم وحشتوني. اول حاجة نسمي الله ونذكر النبي، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. بصوا تعالوا بقى النهاردة كده معانا، يعني بصوا كيكة كده، كيكة برتقال بقى اقتصادية. بصوا عايزه اقول لكم بمقادير سهله قوي قوي. وبصوا في كل بيت ممكن تعملوها كده بقى ساعه بقى ايه بقى العشاء، ان انتوا قاعدين كده قدام التلفزيون في الشتاء. طبعا بيحبوا الحلويات اكيد طبعا. بصوا كيكه بقى برتقال دي هنعملها بطريقه سهله اهو، انتوا شايفين كده طالعه زي العسل وهشه وجميله. وكل المكونات بتاعتها بسيطه جدا، بطريقه امهاتنا اللي كانوا بيعملوها لنا زمان، بطريقه بسيطه وسهله. كانت طالعه زي العسل. قومي كده شدي حيلك وقومي اعمليها وبصوا جنبها شويه بقى شاي بلبن بقى. بصوا مش عايزه اقول لكم، عايزه اقول لكم بصوا بوريها لكم. بصوا هشه وجميله وطالعه والله العظيم. طبعا موسم برتقال طلع ونعمله طبعا احسن كيكه بيها. تعالوا نشوفوا بقى المكونات هنعملوها ازاي والطريقه ازاي. بصوا هنا بقى معايا هنعمل بقى كده بيضتين، معايا بيضتين. معايا قشر البرتقال دوت، اللي انا باخد البرتقال بعد ما بعصره، دي كوبايه برتقال بعصرها وباخد منها القشر بتاعها، نحطه في الخلاط عشان يديها طعم الكيكه بالظبط بالبرتقال. ودي زبديه بحطها مع الكيكه، يعني حطي الزبديه دي بتطري الكيكه وبتخليها حلوه. وكيك شيف ده انا بجيبه احلى من بيكنج باودر. وكوبايه زيت وسكر والخل ده هوريكم بقى بتكايه حلوه قوي. حاجتين هيخلوا معاكي الكيك طالع بصوا هش وتحفه زي العسل. دي بقى انا هنا كوبايتين ونص دقيق، دول كوبايتين ونص دقيق. عملتهم ونخلتهم حلو قوي، يعني تنخليهم كده بالمصفى زي ما انتوا شايفين كده وتحطيهم في بوله. ولما تحطي المكونات السايله وتخلطيهم مع بعض تقومي حطاهم فوق الدقيق. تمام. اه بصي دي المكونات سهله طبعا، ما فيش اسهل من كده طبعا، المكونات بسيطه جدا. بصوا في الخلاط انا هحط ايه. اول حاجه بحط في الخلاط بتحطي البيضتين معاكي، بتحطي يعني السوائل اللي عندك دي كلها حطيها كده. تمام. حطي البيضتين، حطي كوبايه سكر، حطي كوبايه الزيت، حطي السوائل اللي عندك كلها هتلاقيها حطيها. انا بحط معلقه خل او معلقتين خل عشان يخلوها هشه. كوبايه البرتقال، يبقى انا كده حطيت كوبايه البرتقال وحطيت البيضتين وهحط كوبايه زيت. كل ده سوائل. ماشي. انا بحب في اي كيك اصلا احط زبديه عشان الزبادي حتى لو عامله بالبرتقال هتطريها معاكي. ده القشر البرتقال عملت المصفى كده، خدتهم وحطيتهم في الخليط عشان ده هتتفرم كويس وهيديكي طعم كيكه البرتقال صح، هتديكي طعم حلو. تمام كده اهو. حطوا اللايك. انا عايزه اقول طبعا ما قلتلكوش اوعوا تنسوا اللايك، حطوا اللايك يا حبايبي. واللي لسه ما شافش قناتي، قناه منوعات ووصفات ام حنين وزياد، يعمل اشتراك بسرعه بسرعه وتحطوا اللايك عشان اكبر بيكم. حبايبي بحبكم كلكم والله. وشكرا للناس الجديده اللي دخلت نورتني. كل الناس الجديده اهلا بيكم على راسي. انا زادت عيلتي بيكم يا حبايبي. بحط هنا معلقتين خل زي ما بقول لكم. التكايه اللي بضيفها انا دي من عندي بتطلع معاكي كيكه حلوه قوي. بحط معلقتين خل في الخليط بتاع السايل اللي في الخلاط. حطيتي كله اهو، السوائل اهي قدامك اهي، هنروح نضربها في الخلاط. بحط الزبديه. يبقى هنا معانا البيضتين، كوبايه الزيت، السكر. انا طبعا بس كوبايه السكر في المونتاج حصل لخبطه، بس انا حاطه كوبايه سكر. يعني انا موجود السكر ما بحطش سكر كتير علشان ما تبقاش محلوه قوي. حطي كوبايه سكر في الخليط، بس الحته دي راح يعني ضاعت مني في المونتاج. تمام. يبقى كوبايه السكر، كوبايه الزيت، كوبايه البرتقال، الزبديه، معلقتين خل، بيضتين. واضربي حلو قوي الخليط ده. انا هضربه ما هم كده ضربتهم في الخلاط. بصوا الخليط كان عامل ازاي، كان ابيض ابيض ابيض، يعني لونه فتح قوي. طبعا بتجيبي في البوله عندك الكوبايتين ونص دقيق، بتحطيهم وتنخليهم حلو قوي. بحط بقى كده البيكنج باودر برضو، بتحطيه برضو في المصفى يعني بتنخليه مع الدقيق عشان لما توزعيه مع الدقيق بيتوزع اكتر. تمام اهو. انا حطيت كده على كوبايتين ونص دقيق البيكنج باودر كيك شيف. مفيش احسن من الكيكه دي زي العسل، اعملوها. مع موس البرتقال انا بعملها كل مره، يعني كل على طول بعملها. حطوا اللايك او تنسوا اللايك. دي انا بحط ذره ملح، ذره الملح دي برضو مهمه. انا اتعودت احط ذره الملح بتطلع معاكي مظبوطه.
بصوا بقى التكايه اللي هتخلي لك الكيك عاليه ومرتفعه وهشه، معلقه نشا. حطي نشا، هتجربيها مش هتخسري حاجه. والله معلقه النشا في الكيك هتخليها لك تحفه وزي العسل، يعني هتطلعها معاكي هشه وحلوه. حطي بقى الخليط السائل كده وقلبي بقى كده. عايزه اقول لكم معلومه، اي كيك تعمليه عشان ما يطلعش منك الهواء ويظبط معاكي حلو، قلبي في اتجاه واحد. خليكي قلبي في اتجاه. انا بحط الخليط على فكره هنا حبايبي حبه حبه، مش بحط الخليط مره واحده عشان ما يكلكعش منك، لا، حطي واحده واحده. بصوا الخليط كان طالع لونه عامل ازاي. طبعا الكاميرا طبعا مش باينه، بس والله طالعه بصوا بيضه وجميله جدا. قلبي واحده واحده كده بالسباتيولا كده، وبصوا خليها في اتجاه واحد. يعني ما تحاوليش تعملي من اتجاهين علشان الهواء ما يطلعش من الكيك. تمام. قلبي حلو قوي اهو فيها، وحطي الخليط السائل معاكي واحده واحده عشان يطلع معاكي الكيك حلو وطري وهش. طبعا معلقتين الخل اللي حطيتهم في السواي في الخلاط، ومعلقه النشا، هم دول التكتين اللي بقول لكم عليهم، اللي تطلع معاكي الكيكه عاليه وهشه، بتخليها حلوه. جربي الخل وجربي النشا، هتلاقي في الكيكه معاكي زي العسل، غير الطريقه العاديه. دي بطريقه امنا زمان كانت بتعمل الطريقه دي، احنا اتعلمناها منها. بصوا بقى الخليط كان طالع ازاي، انا بصوا بقول لكم بوريكم. بصوا تحسي الخليط معاكي لما بينزل حته يعني مره واحده كده، ولا مش تقيل، لا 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 تقيل ولا خفيف، بيبقى وسط وحلو. يطلع معاكي خليط الكيك كده حلو. وتحطي بقى حطي صينيتك اسكن الومنيوم او تيفال اللي انت عايزاه، برشه دقيق. رشيها دقيق وزيت. حطي الزيت وحطي فراشة دقيق، وافرديها كده حلو علشان ما تلزقش معاكي الكيك في الفرن. اهو بصوا، انا اهو زي ما بقول لكم بحط ادي، انا حطيت رشه الزيت وبحط الدقيق، هحط بقى خليط الكيك اهو بعد ما خلصته. ايه رايكم؟ عايزاكم بقى تقولوا رايكم. احلى كيكه برتقان هشه وبطريقه اقتصاديه، وموجوده في كل بيت مكوناتها. حاططها في الصينيه اهي، هدخلها طبعا الفرن. انا بدخلها الفرن. بص طلعت كده معانا ازاي اهي. كنت عامله بقى كوبايتين شاي بقى كده، ولا كوبايه شاي كده واحنا قاعدين كده بالليل، وتعشينا بقى منها احلى كيك طري. بصي تاخدوه بتحطيها في الفرن. الله اكبر الله اكبر، انت عزيز وكبير يا رب. وتحطي، انا بحط علشان الناس اللي ما عندهمش مراوح، انا بحط ميه بحاجه في الشبكه توزع لك الحراره بتاعه الكيك. بصوا بقى كانت طالعه معانا ازاي، بقى طعمها جميل وطالعه بصوا عاليه، طالعه عاليه جدا. هوريكم دلوقتي طالعه عامله ازاي، وشكلها بعد ما طلعت من الفرن حلوه جدا. حطوا اللايك، اوعوا تنسوا اللايك. بصوا طالعه ازاي اهي. بصوا انا بحاول وانا بقطعها بوريكم انها طريه معايا، يعني بصوا طريه معايا والله العظيم، وهشه جدا. اتعشينا منها مع الشاي، احلى عشاء والله. قومي كده اتحركي بقى وشدي حيلك في الساعه التلج ده التكتك اللي احنا فيها دي. انا على طول يعني كل كام يوم اعملها، بتبقى احسن من مثلا من سندوتشات وكده، تبقى خفيفه. عايزه اوريكم. بصوا حاولت اجيب لكم كاميرا على اللون الكيك من جوه، كان ابيض وفتح وجميل والله العظيم. الكيكه طالعه هشه وطريه معانا. بصوا انا كنت بقطع لكم اهي، بقطعها واحده واحده وبحطها كده في الطبق عشان اوريكم. بصوا طالعه ازاي. عايزه لو وصلتوا لحد هنا قولوا لي في التعليقات وصلتوا لحد هنا، واكتبوا لي تعليق حلو بقى بطريقه الكيك دي مين بيعملها. وطالعه بقى كده بصوا بقى عاليه والله، طالعه بصوا الكاميرا والله العظيم يعني ظلماها بجد، طالعه عاليه وجميله. بصوا بتتفرفت مني اصلا، هشه جدا، جميله جدا. مكوناتها سهله جدا، ممكن تعمليها بابسط المكونات. بشكر الناس كلها اللي معايا جديده يا حبايبي، ما تحرمش منكم اخواتي. كل سنه وانتم طيبين باول شعبان بقى، اللهم بلغنا رمضان يا رب. وكل سنه وانتم كلكم طيبين. وكل الناس اللي معايا الجديده اللي شرفتني، انا بجد زادني شرف، وعيلتي كبرت اكتر واكتر بيكم. يا رب يرزقكم كل الخير ويديكم كل حاجه حلوه حبايبي. بصوا انا بقى بقول لكم، بصوا اهي كده كنت بقطعها. قطعي زي ما انت عايزه بقى، قطع تقطعيها بالطول، تقطعيها مثلثات زي ما انت عايزه. بصوا كانت طالعه جميله ازاي، مش عايزه كلام طبعا، تحفه وطعمها. بصي يكون عندك برتقان، استغلي البرتقان، اعصريه وطلعي القشر، تاخدي احلى كيك برتقان. بصوا بقى جنبها شويه شاي كده ونعمه ورضا، وبصوا طالعه زي العسل. حطوا اللايك، اوعوا تنسوا اللايك.
بقول لكم اوعوا تنسوا اللايك. بص، هي يعني هي عالية عالية وقبة وحلوة. هنا بعد ما رصيتها في الطبق اهو، ولونها كان تحفة وجميلة جدا جدا جدا. الله الله، جنبها بقى، جنبها شوية الشاي. يلا حبايبي، اشوفكم بخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حطوا